اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وعافية وسلامة. بصوا بقى، النهاردة هنعمل أكلة كده بنجيبها على طول من المطاعم ونجيبها من بره وبقت غالية نار. وانا في العيد قلت بقى مش هعمل اكل ومش هخش المطبخ ومش عارف ايه، واخد بريك زي ما قلت لكم كده. فجوزي قال لي انا نفسي اكل الاكلة دي، فقلت له خلاص اشتريت اتنين من الأكلة دي. عارفين يعني ايه اتنين بس ب250 جنيه. ويا ريت الاوردر جالي مظبوط، يعني عايزه اقول لكم ان الاوردر ما جاليش اصلا كمان اللي انا كنت طالباه. بعد ما استنيت ساعه كنت ممكن عملته اصلا في البيت. بعد ما استنيت ساعه وفي الاخر ما جاليش الحاجه اصلا اللي انا كنت طالباها، كمان جالي اوردر تاني بتاع حد تاني خالص. عايزه اقول لكم ان انتوا ممكن تعملوه حتى لو بأبسط الإمكانيات. لو ما عندكيش كل الإمكانيات دي ممكن تعمليه، سهل قوي وبسيط قوي، وتجرأي كده وتدخلي المطبخ واعمليه وهيعجبك قوي. بصوا بقى، انا مش هقول لكم انا هعمل ايه، انا هسيبها لكم كده مفاجأة وانتوا بقى تخمنوا. ادخلوا كده في التعليقات قولوا لي انتوا خمنتوا هنعمل ايه واكتبوا لي في التعليقات. بصوا بقى، اول حاجة انا جبت 2.5 كوب من الدقيق، حطيت عليهم رشة من الملح كده، حاجة بسيطة خالص، وحطيت عليهم معلقة كبيرة من السكر، وهحط عليهم معلقتين كبار من النشا، وهم اصلا اللي عندي كمية صغيرة يعني. بصوا حطيت اول معلقة والباقيين ما كانوش راضيين يدخلوا في المعلقة، فيعني يعتبر هم ايه، هم المعلقتين الكبار او يمكن مثلا معلقة ونص. فحطيت كل الكمية كده اللي عندي، ودي كده المكونات الجافة بتاعتنا. يبقى حطينا ايه، 2.5 كوب من الدقيق، عليهم رشة ملح صغيرة، عليهم معلقة كبيرة من السكر، عليهم معلقتين كبار من النشا. وهبدأ ان انا اقلب المكونات الجافة دي كلها كده مع بعض بمضرب البيض اليدوي العادي بتاعنا. وهبدأ بقى احط عليهم المكونات السايلة. المكونات السايلة بقى عندي ايه، انا حطيت على المكونات دي معلقتين كبار من الزيت. ممكن تستخدمي لو انتي هتعملي الدقيق 3 كوبايات دقيق، يعني هتكملي النص كوباية اللي احنا حطيناها دي يبقوا 3، هتحطي 3 معالق من الزيت. فالزيت قد الدقيق بالظبط، والبيض برضو قد الدقيق بالظبط. انا هحط بيضتين كبار، لو عندك بيض صغير تحطي 3. لو هتكملي دي 3 كوبايات يبقى هتحطي 3 بيضات، يعني البيض قد الدقيق. شوفي بقى انت هتحطي قد ايه دقيق، هتحطي عليه كل المكونات قدها. تحطي 3 كوبايات من الدقيق يبقى 3 معالق من النشا، يبقى عليهم 3 معالق من الزيت، يبقى عليهم 3 كوبايات من السوائل بقى، لبن او ميه، وعليهم برضو 3 بيضات. فاهمين؟ يعني هو على حسب انتي هتحطي قد ايه دقيق، هتحطي بقى بقية المكونات كلها قدها. مش هيبقى فيه حاجة غير الخل، هتحطي معلقة كبيرة من الخل، هتحطي معلقة كبيرة من السكر، رشة صغيرة قوي من الملح. بس دولت المختلفين عن القاعدة الثابتة بتاعتنا. يعني انتي على حسب ما هتحطي الدقيق هتحطي بقية المكونات التانية. فاحنا حطينا مع 2.5 كوب من الدقيق، حطينا عليهم معلقة كبيرة من النشا، معلقة كبيرة من السكر، رشة من الملح، بيضتين كبار، معلقة كبيرة من الخل، معلقتين كبار من الزيت، وحطينا عليهم كوباية من اللبن، والكوباية ونص الفاضلين هنحطهم مية، بس هننزل بيهم تدريجي زي ما انتوا شايفين كده. لو انت شفتي المنظر ده قدامك اوعي تخافي او توقفي، منظر الكلكعة ده هيدوب دلوقتي كله مع اللبن والمية بتاعتنا. فما تخافيش خالص وتقولي لا ده العجينة كتلت وعجنت معايا وما فكتش، لا، يبقى
كل ما العجينه تكون مكتله معاكي كده يبقى محتاجه ميه ومحتاجه لبن ومحتاجه سوائل، فتزودي من السوائل بتاعتك. انا حطيت زي ما انتوا شفتوا كده كوبايه كامله من اللبن، هحط عليه كوبايه ونص من الميه. نزلت باول كوبايه في الميه كلها على بعضها، والنص كوبايه بقى الفاضله هحطها تدريجي، بس لما احس ان انا العجينه بتاعتي تقيله هزود ميه. بس في الاخر برضو هحط النص كوبايه كامله، بس انا حبيت ان انا اوريكم ان انا بحطها تدريجي علشان مش كلنا بنستخدم نفس نوع الدقيق، ومش كل نوع دقيق بياخد نفس الكميه من السوائل زي التانية، كل نوع بياخد كميه ميه مختلفه. انزلوا يعني حطوا الاول الكوبايتين مره واحده، واحده لبن وواحده ميه، وبعدين النص بقى النص كوبايه الفاضله التانية انزلوا بيها تدريجي كده مع المكونات بتاعتنا لحد ما تلاقوا العجينه بتاعتكم بقت ما فيهاش تكتلات خالص، وبقت سايله نوعا ما، يعني مش خفيفه خالص ولا تقيله، بس برضو احنا عايزين العجينه بتاعتنا سايله سايله خالص. هي عرفتي بقى احنا هنعمل ايه ولا لسه؟ اكتبي بقى في التعليقات دلوقتي انتي عندك الدقيقة كام، وعرفتي احنا هنعمل اكلة النهاردة ايه ولا لسه؟ هي واحنا بنقلب كده العجينة انا مستنيكم تخمنوا. مش تنفع، خدها بقى واطلع بره. مش هينفع، مش هينفع. بصوا بقى هنا سرعنا كده الفيديو علشان ما نطولش على بعض، وهنا بقى اقول لكم احنا هنعمل ايه. دي عجينة الكريب، احسن عجينة للكريب ممكن تجربوها في حياتكم. كريب حلو، كريب حادق، اي نوع من الكريب العجينة دي هتطلع لك احسن عيش كريب ممكن تاكليه في حياتك. اذا كان بقى هتعمليه حلو هتعمليه حادق، بصوا هو دي العجينة الصح للكريب. هتجيبي بقى اي شفشق كده عندك، هتقولي طب ليه شفشق يا ولا ايه لازمة الشفشق يعني؟ ما احنا نحطهم في طبق وبعدين لما نيجي نعمل نبقى نشوف بقى هنعمل ايه. لا، هو الشفشق هو اللي هنستخدمه في ان احنا نصب العجينة في الصينية بتاعتنا عشان نعمل عيش الكريب. اهم حاجة بس الصفاية تكون صفاية ضيقة علشان تمنع اي تكتلات دقيق او نشا، المواد الخام يعني اللي هي ما ترجتش كويس. وبالمناسبة انتوا ممكن تعملوا كل المكونات دي في الخلاط، تحطوا الاول المواد السائلة بتاعتكم وبعد كده تنزلوا بالدقيق وتضربوهم كلهم في الخلاط، لو انتوا مش عايزين تستخدموا المضرب اليدوي يعني. ففي كل الحالات هي العجينة دي سهلة قوي وبسيطة قوي، هتطلع معاكم وهتديكوا نتيجة هايلة هايلة بجد والله العظيم. جربوها وقولولي بس النتيجة طلعت معاكم ايه. انا متأكدة واثقة ان هي تطلع معاكم تحفة، عيش كريب احلى 100 مرة من اللي احنا بنجيبه من بره. بصوا زي ما انتم شايفين كده بدأت ان انا اصفي العجينة بتاعتي كويس قوي علشان اللي ينزل بقى ميبقاش فيه اي كتل دقيق او نشا او كده، ميبقاش فيه اي كلاكيع خالص، تبقى العجينة بتاعتنا كده صافية ورايقة وجميلة كده زي ما انتم شايفين كده. بس خليكوا ايه معايا كده خطوة بخطوة وهتعملوا احلى كريب في البيت. بصوا اهو صفيت بقى كل العجينة اللي كانت عندي، على فكرة انا مش مسرعة الفيديو خالص ومخلياه نفس السرعة بتاعته العادية علشان كل اللي عايز يستفاد يستفاد، واللي عايز يعمل الكريب في البيت هيعمله. امشوا بس على الخطوات اللي انا عملتها دي وهتعملوا احلى كريب. بصوا بقى بعد ما صفينا كده العجينة واتأكدنا ان كل مفيهاش خالص كلاكيع ولا فيها اي حاجة وبقت صافية وجميلة، هنسيبها في التلاجة من ساعة ليوم كامل، يعني عايزين تبيتوها ليلة كاملة في التلاجة عادي.
عايزين ما عندكمش وقت ومش فاضيين، سيبوها ساعة بس. بصوا بقى هي العجينة بتاعتنا بعد ما خلاص طفيناها، بصوا جميلة ازاي، وقوامها بصوا القوام هو ده القوام اللي احنا عايزينه، بصوا خطيرة. بعد بقى نجيب معلقة كده اللي هي بتاعتنا دي ونصفيها كويس قوي، ونعمل خط كده بالصباع بتاعنا كده. لو العجينة ملمتش على بعض ومكان صباعنا نضيف، يبقى العجينة بتاعتنا كده 10/10. بصوا اهو ملمتش على بعض ومكان صباعنا نضيف، يبقى هي كده العجينة مظبوطة. بقول لكم بقى ايه، حطوا لايك لو انتوا لسه ما عملتوش لايك، اعملوا لايك بسرعة. ولو لسه بقى ما اشتركتش في القناة، احب ان اعرفك بنفسي، انا علا بدوي، ويسعدني ويشرفني اشتراكك في القناة وتفعيلك لزر الجرس وانضمامك كده لعيلتنا عشان عيلتنا تكبر بيكي. بصوا بقى اول ما خلصت كده حطيت بقى الشبشب بتاعي ده في التلاجة وسبته ساعة. اهم حاجة ان انتوا تسيبوا العجينة تستريح عشان تديكوا نتيجة كويسة. بصوا بقى انا ما عنديش صينية الكريب، بعمل ايه، بجيب الصينية بتاعة البسبوسة او بتاعة البيتزا دي، تيفال او جرانيت المتوفر عندك، لو انتي مش عندك صينية الكريب. لكن لو عندك صينية الكريب يبقى ايه، بصي وفرتي على نفسك وقت ومجهود كبير قوي. انا عندي اللي هو الجوانتي اللي هو السيليكون اللي هو مش بيوصل الحرارة للايد، وعندي صينية اللي هي الحجم الكبير بتاعة البيتزا او البسبوسة، جبتها دهنتها شوية زيت بمنديل المطبخ كده، وجبت بقى العجينة بتاعتنا من التلاجة، الشفشق بتاعنا، وبدأت ان انا اصب والف الصينية زي ما انتوا شايفين كده، واتأكد ان العجينة وصلت لكل مكان في الصينية زي ما انتوا شايفين كده بالظبط، وموطية النار وسايبه بقى كده ايه العجينه بتاعتي في الصينيه، وبالسباتشولا كده لو حسيت ان في حته اتخن من حته بوزع العجينه على كل حته زي ما انتوا شايفين كده. وجايبه صينيه تانية اللي هي اللي قدامكم دي وحاطه عليها فوطه عشان اللي يطلع احطه في الصينيه واغطيه بالفوطه واسيبه يهدى على جنب. طبعا الفوطه دي نظيفه وفوطه متخصصه، يعني حطاها عاملاها للاكل بس. زي ما انتوا شايفين بقى كده بدأت ان انا الف الصينية كده على النار علشان كل حتة تاخد من الحرارة وتاخد سوا، يبقى كل الصينية واخدة نفس السوا كده زي ما انتوا شايفين. بصوا بقى اول ما شفت الفقاقيع دي كده وان العجينة بتقب كده خفت، قلت هي كده اتلسعت من تحت ولا ايه. النار برضو اول واحدة دي بيبقى دايما كده النار مش مظبوطة لسه فبتخستع مني، فرحت فاصلة الحروف واستعجلت بصراحة وفصلت الحروف، فالحروف بتاعتها باظت زي ما انتوا شايفين كده، ورحت قلبيها لقيتها من تحت لسه بيضة. قلت يا حستي السوديانة، مش كنت استنيت شوية، مش كنت صبرت شوية. والله يعني الواحد ساعات كده بيتسرع وتسرعه ده دايما بيوديه في 60 داهية. فزي ما بقولكوا كده اصبروا وما تخافوش طول ما انتم موطيين النار، ما تقلقوش. بصوا بقى بمجرد ان انا قلبتها تل يعني دقيقتين 3 واروح شايلاها من على النار واحطها في الصينية بتاعتي واغطيها بالفوطة. كان بقى في فتافيت كده مكان اللي احنا عملناه، فنضفت الصينية بتاعتي وبدأت برضو اجيب الشفشق بتاعي واصب، ولو في حتة كده ما وصلهاش عجينة ببدأ ان انا احط فيها واقلب. ان انتي تقلبي الصينية كده بايدك داير ما يدور كده بتوصلي العجينة في كل حتة، وفي نفس الوقت يعني الصينية كلها بتبقى نفس السوا في العجينة. لو بقى في حتة زيادة زي ما انتم شايفين كده بالسباتيولا بوصلها لكل حتة كده بحيث ان كل حتة تبقى تاخد نفس السوا بتاع العجينة. وبصوا بقى العجينة اول ما تحطوها على النار كده بيبدأ لونها يغير وتصفر كده وتاخد اللون الحلو بتاعنا ده، وده بسبب السكر اللي احنا حاطينه.
يعني السكر هو اللي بيخلي العجينة بتاعتك يبقى لونها يصفر كده وتاخد اللون الذهبي الجميل ده. بصوا بقى ببدأ ان انا لابسة الجوانتي زي ما انتم شايفين كده. طبعا انت لو عندك بقى صينية الكريب، يعني مش تحتاجي بقى الجوانتي ده، اصلا بيبقى فيها ليها يد كده بتمسكيها وتتعاملي بقى. لكن انا عشان هنا مفيش يد ولا في حاجة، فبالجوانتي افضل اقلب الصينية واهزها كده على النار لحد ما الحروف بتاعتي تفصل تماما عن الصينية. وما تستعجلوش وما تخافوش طول ما انت موطية النار. العيش معاكي هيطلع معاكي حلو ومظبوط. واهم حاجة تستني لما الحروف بتاعتك تفصل. اهم حاجة بس ان الصينية بتاعتك دي تكون يا اما تيفال يا اما جرانيت، علشان ما تلزقش في الصينية. بس كده. لكن مش هينفع بقى طبعا ألومنيوم ولا ستانلس، مش تنفع معانا خالص. لكن الجرانيت والتيفال هي اللي هتنفع معانا في الخطوة دي في السوا ده. اول ما العجينة تفصل كده من الحروف خلاص تعرفي ان هي كده تمام. تقلبيها بقى على الناحية التانية دقيقتين 3. بصوا بقى دي كانت اول واحدة، خلاص شلتها بقى على جنب كده. هي ما فيهاش حاجة، هي بس الحروف بتاعتها كانت باظت مكان ما انا كنت مصرة ان هي تفك. فحمودي بقى كان قاعد جنبي كده قال لي يا ماما انا عايز حتة، فاديته حتة عقبال ما نخلص الاكل. دي تاني واحدة هي. بصوا طلعت بمنتهى السهولة وجميلة ولونها تحفة. والناحية اللي هي بنسيبها عليها دقيقتين 3 دول خلاص بتكون استوت اساسا. فالعيش بتاعنا بيكون مستوي وجميل وتحفة. دي تاني واحدة اهي او تالت واحدة بقى. برضو نفس الطريقة كده، بصب العجينة. بحط حبة كده محترمين وابدأ الف العجينة داير ما يدور عشان توصل لكل حتة. بصوا اهو بالسباتشولا برضو اي كده حتة مش وصلها العجينة بوصل العجينة بالسباتشولا وبفضل الف بقى العجينة كده. واول ما تاخد اللون الذهبي الحلو ده بفضل بقى ايه ان انا الف واهز الصينية علشان الحروف تفصل. زي ما انتم شايفين كده اهو بلف واهز الصينية لحد ما الاقي الحروف كلها بتاعتي فصلت من الصينية تماما. بصوا اهو فصلت خلاص من الصينية. هبدأ بقى ان انا ايه اقلبها على الوش التاني. حتى الجماعة العجينة ليها وشين، مبقاش في حد خلاص في الزمن ده بوش واحد. ربنا يعيننا ويقوينا ويكون في عنا والله العظيم. بصوا بقى بالظبط دقيقتين 3 وهترفعوها من على النار. انا بقى كنت مش مسرعة الفيديو علشان تشوفوا بنعمل ايه وعلشان تتجرأوا كده وتجربوه في البيت. وهستنى بقى ان انتوا بعد ما تجربوا الطريقة بتاعتي دي والعجينة. وبرضو هسيب لكم مكونات العجينة في صندوق الوصف. وهستنى بقى ايه تجربوا الطريقة بتاعتي دي وتقولوا لي رأيكم ايه في التعليقات. ولو انت بقى مكملة معايا لحد هنا اعملي بسرعة لايك. لو انتي نسيتي تعملي لايك انزلي بسرعة اعملي لايك واشتركي في القناة لو لسه مشتركتيش. هزعل قوي. اشتركي بسرعة في القناة وفعلي زر الجرس علشان تنضمي لعيلتنا كده وعيلتنا تكبر بيكي. ووصلونا بقى يا جماعة ال1000 علشان كده عيلتنا تكبر ونوصل لكل حتة وعيلتنا تبقى كبيرة كده. والتعليق بقى بتاعكم اللي بيشجعني دايما على الاستمرار وعلى المداومة في الفيديوهات وبيشجعني ان انا اكون معاكم دايما وانتوا تبقوا معايا دايما. بصوا بقى زي ما انتوا شايفين كده كل العيش بتاع الكريب اللي عندي عملته بنفس الطريقة.
اهم حاجة بس تصبروا شوية عليها وتكونوا موطيين النار. بصوا النار هادية خالص، وبلف الصينية وهزها. لو في حتة كده مسكت او لزقت بالسباتشولا وتفكيها، مش هيحصل حاجة ولا هيجرى حاجة، والعيش بتاعك هيطلع 10/10. لو انتوا بقى عندكم كمان اللي هي الصينية بتاعة الكريب اللي هي المقاس الكبير، يا خرابي، هتطلع لكم بقى عيش كمان حجمه. يعني ده بالنسبة للي احنا بنجيبه بره برضو مش نفس الحجم. اللي هو بتاع بره بيبقى اصلا عندهم الجريل اللي هي بيعملوا عليها عيش الكريب، بتبقى مدورة كبيرة قوي كده. فلو انتوا لو لقيتوا حاجة ممكن تشتروها نفس الحجم ده، هتطلع لكم بقى عيش نفس الحجم اللي هو اللي احنا بنشتريه من بره. بصوا كده، ده انتوا عديتوا المطاعم بقى. لان عايزه اقول لكم ان اللي هو العيش الكريب اللي احنا بنعمله في البيت ده طعمه بيبقى احلى من اللي احنا بنجيبه من بره، بس هو المشكله في الحجم. فانتوا لو لقيتوا مكان تشتروا منه صينيه كريب، او صينيه حتى اللي هي بتاعت البسبوسه دي، بس الحجم اللي هو الكبير ده تكون تيفال او جرانيت، اشتروها واعملوا بقى عيش الكريب عندكم في البيت. وهتعملوا بصوا كريب 10/10 في البيت، لان ده طعمه احلى من بتاع بره. بس هو الفرق في الحجم، ده حجمه اصغر شوية من اللي هو بتاع بره. ثواني يا حمودي، ثواني يا حبيبي. بصوا بقى هنا كنا عملنا كل الكمية بتاعتنا. بصوا عملنا كام واحدة؟ ادي 1 2 3 4 5، وغير اللي هي الاولانية اللي باظت، يعني 5 غير الاولانية. ف5 بكوبايتين دقيق وبيضتين وكوباية لبن وزيت وخل ونشا، الحاجات دي كلها عندنا، يعني مفيش بيت مفيهوش الكلام ده. فشوفوا بقى انتوا بتجيبوا من بره الكريبايه الواحده بكام. بصوا بقى هعملها لكم رول اهو، وهكرمشها لكم عشان تشوفوا ان هي ما بيكسرش، ما بيتقطعش، ما بيتفككش. بكرمشه وارجعه تاني زي ما هو. بصوا بجد لازم تجربوا المكونات، هتطلع لكم احلى عيش كريب ممكن تاكلوه في حياتكم. الحشو بقى ده بتاعكم انتوا. انا في فيديو عملته لكم، كنا حاشين الكريب ستريبس، وكنا عاملين الستريبس في البيت. لو عايزين ترجعوا له ارجعوا له، او هسيب لكم برضو اللينك بتاعه في صندوق الوصف. وعملنا مره بالسوسيس، والمرة دي عملته بالناجتس. كان عندي ناجتس في الفريزر، طلعتها قليتها وقليت شوية بطاطس، وكان عندي كيسين مايونيز اللي هو الحجم الكبير ده، فضيتهم في طبق صغير كده وعليهم يدوبك حبة كاتشب، وقلبتهم بالمعلقة كلهم مع بعض كده، ادوني ميكس خطير اللي هو صوص الساوزن ايلاند اللي هو اللي احنا بنجيبه من بره جاهز. عايزه اقول لكم بقى ان ده تحطوه في الكريب هيديكوا طعم احلى 100 مره من لما تحطوا المايونيز لوحده والكاتشب لوحده. لا، اعملوا الميكس ده واستخدموه في الكريب، هيديكوا نتيجه ولا اروع، طعم فظيع. بصوا بقى الكريب اهو، حطيته على الناحيه اللي هي المستويه اللي هي فيها نقط بني كده او نقط صفراء، والناحيه البيضه هي اللي هتتني وهتبقى بره، علشان هي دي اللي محتاجه تستوي شويه. وكان عندي بقى زي ما انتم شايفين كده شويه موتزاريلا على شويه ميكس جبن. حطيت بقى الاول الصوص، تنيت الاول الكريب بتاعي بحيث ان التانية اللي احنا تنيناها تبقى جوه اللي هي اللي بره. وحطينا من الصوص اللي احنا عملناه على شوية جبنة موتزاريلا، على الناجتس بتاعنا. طبعا الحشو ده انت بقى ايه، ابداعي فيه على حسب انتوا بتحبوا ايه، يعني مش شرط خالص اللي انا هعمله، لا انتوا اعملوا الحشوة اللي انتوا بتحبوها. بصوا بقى بالنسبة للتانية، يا اما تحطوا المكونات بتاعتكم كلها في النص وتتنوا الاطراف عليها لجوه، يا اما تحطوا المكونات كلها على الحرف وتبدأوا تتنوا العجينة بالمكونات بتاعتكم اللي جوه، وبعد كده اللي الناحية التانية اللي بره تتنوها عليهم. بصوا ده اول واحد، بس كنت حاساه مفتح شوية
فهعمل الطريقة التانية. بصوا دلوقتي هعمل الطريقة التانية. هجيب الكريباية برضو هتنيها، وهحط برضو الصوص بتاعي، وهحط الناجتس والبطاطس والجبن بتاعتي وكل حاجة، بس بدل ما احطهم في النص هحطهم على الحرف. بصوا زي ما انتم شايفين كده. خليكوا بس اصبروا كده وخليكوا معايا عشان تشوفوا الطريقة ازاي بنقفل الكريب، وهتعملوا الطريقة دي وهتبقى حلوة قوي معاكم. بصوا اهو تنيناه، حطينا الناجتس والبطاطس والجبنة وكل المكونات بتاعتنا على الحرف. بصوا على الحرف، وبعدين هتني بقى الحرف اللي احنا حطينا عليه المكون الحشو بتاعنا لجوه. يعني هاخد الحشو بتاعنا بالعيش بتاعنا كده لجوه، هتنيه لجوه زي ما انتم شايفين كده، يبقوا كلهم في النص. بصوا اهو، وبعدين اجيب اللي الناحية التانية في الحرف عليهم جوه، فاصبح عندي العيش مقفول قفلة كويسة ومضغوط كمان كويس. هنا بقى سرعت الاخير ده، وحطيت برضو نفس المكونات هي ونفس القفلة، وهاخدهم كلهم على الصينية اللي احنا عملنا فيها الكريب. هنا بقى كان فاضل عندي 2 عيش كريب كده، وكان عندي شوية نوتيلا فاضلين، فلفتهم كده رول وسبتهم على جنب لحد ما نخلص الكريب الحادق بتاعنا. بصوا بقى حطيت الكريب كله على الناحية اللي فيها التانية الأخيرة، تبقى هي دي اللي على النار، وبأي شيالة عندك بقى كده وتغطي عليه كويس قوي علشان ما يفكش منك نهائي. بصوا بقى اللي هو اللي فتح ده كان اول واحد. وعلى فكرة احنا من جوه من بره بيبقى مفتوح كده من تحت، يعني اللي احنا بنشتريه من بره بيبقى مفتوح الفتحة دي من تحت، بس بيبقوا حاطين كيس وفويل كده علشان انتي متشوفيش الكلام ده، لكن بيبقى مفتوح كده من تحت. لكن التانيين اللي مقفولين قوي دولت هما اللي احنا عملناهم، اخر 2 احنا عملناهم. بصوا بقى احنا مش بنقلب الجنب غير لما ياخد اللون الذهبي الحلو ده. بعد ما ياخد اللون الذهبي ده خلاص من الناحيتين نرفعهم بقى من على النار. وبالمناسبة انا عملت كل الخطوات دي وانا موطيه النار علشان ياخد لون ذهبي كده حلو ما يتحرقش، وفي نفس الوقت الموتزاريلا اللي جوه تسيح. وده كان شكل الكريب بتاعنا. بصوا بقى الكريب اللي هو اللي فيه الناجتس والبطاطس كله دخل في بعضه، والعيش مقرمش من بره، والجبنه ساحت من جوه وجميله. بصوا الجبنه سايحه بصوا احلى 100 مره من اللي انتوا بتجيبوه من بره. لو قعدت اقول لكم من هنا لبكره الصبح ان هو اجمد واحلى مش هتصدقوني، لازم تجربوه. فجربوا واكتبوا لي النتيجه طلعت معاكم ايه في التعليقات، وانا واثقه ان هي تطلع معاكم تحفه. وده برضو الكريب اللي هو اللي احنا عملناه بالنوتيلا. النوتيلا ساحت بقى كده مع الحرارة، وخد برضو القرمشة اللي من بره دي. وكان عندي بقى صوص شوكولاتة بس كنت حاطاه في التلاجة، فغلبني شوية عقبال ما ينزل. واديتهم بقى كده جرنش كده من فوق بصوص الشوكولاتة. ولو عندك بقى موز كنتي بقى حطيتي موز كده مع الشوكولاتة، كان اداكي طعم تحفة. وده كان شكل اكلنا بتاع النهارده، احلى كريب. جربوه وقولوا لي رايكم إيه في التعليقات. وحطينا معاه شويه مخلل والباقي من البطاطس اللي احنا كنا محمرينها. وبالهنا والشفا على كل اللي كلوه. واكتبوا لي بقى في التعليقات ايه رايكم، وهستنى رايكم في التعليقات. وربنا يدومكم في حياتي نعمه. وهستنى بقى السبسكرايب بتاعكم واللايك والتعليق الجميل. دمتم في حفظ الله وسلام الله. سلام عليكم.